سلام خياتي، سلام حبوباتي، واش راكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وفي صحة جيدة وانتم تشوفوا هاد la vidéo. على بالي غبت عليكم بزاف وكاين بزاف اللي قالوا لي علاش كنتي غايبة. اليوم رجعت لكم لليوتيوب والحمد لله وكل تفاؤل وكل امل. يعني غبت، كنت مريضه بزاف خياتي وخبيت عليكم، كنت نتالم وواحد ما كان على بالو، ما قدرتش même pas يعني ندير فيديو ونقول لكم بلي راني مريضه وراني نتالم وراني حندير عملية. وش نقول لكم، جازت عليا فترة جد صعبة، يعني جاني ورم حاشاكم من الداخل، وعندي 9 سنين هو عندي. مع الاول ما كانش يوجعني، كنت normal، كنت عايشه normal، كان صح يجينيني وكاع، وولدت هكا بولادي في زوج، بصح ما كانش يوجعني بزاف. بصح الفترة الأخيرة ولا يوجعني وكبر لي بالبزاف، كان لازم ندير عملية وكنت بزاف خايفة. هنا كان مخرجني الزوج ديالي قبل العملية، قال لي ما تخافي ما والو، قال لي راني معاك، قال لي ما تخافي حتى حاجة ان شاء الله تبري. هنا داني يعني البحر وقعيتك باش نحي على خاطري ال manège، قال لي باش تبدلي. كما قلت لكم كان يديني للبحر، يديني ال manège باش نحي على خاطري، يعني parce que كنت بزاف خايفة. وكما قلت لكم جازت عليا période بزاف صعيبة، ما قد ما نحكي لكم، يعني ما نتمناها لحتى الوحدة. والحمد لله درت تحاليل وقعيتك ولقيت عندي ورم ماشي خبيث، ورم غير حميد. هنا كنت خلاص وجدت الاجراءات وكانوا طولوا لي حتى شاف لي زوج ديالي معرفة، لخاطرش قعدوا لي قريب 6 شهور وما يجروا فيا باش نديرها، وطولوا لي بزاف. هنا كنت خلاص صاب لي يعني معرفة، والحمد لله درت كامل les analyses ودرت كامل الاجراءات، les radios، كل حاجة يعني. زادوا عاودوا جوزوا لي. وهنايا كان نهار تاع العملية كنت بزاف خايفة، كنت غير نقرا القران، ما كنتش ظانه بلي نسلك، لان داروا لي تخدير يعني كامل يعني complet. وشنو كنت نحس شوية، يعني كنت نشوف هكا شوية. والحمد لله دخلت درت العملية ونحاولي هذاك الكيس كبير نحاولي وصح وجعني بزاف، يعني كيف طن لي اللحم وطلعت للدار يعني بديت نتألم حاشاكم النزيف الداخلي. ما خاش لان كل عملية فيها يعني فيها حاجات يعني اللي كما حنا نقولوا فيها les efficaces تاعها. ولحد الان دوكا مازالني نتوجع يا خياتي، واش نقول لكم. وزادوا قاسوا لي دوكاتيك حاشاكم هذيك تاع المبواله حاشاكم، دوك وليت لا ارادي، يعني وحدي نلقى روحي حاشاك نواسيت وحدي راني نتألم بزاف. بصح الحمد لله خياتي، الحمد لله كي سلكت وكي نحاولي يعني الحاجة اللي كانت عندي ان شاء الله ما يعاودش يولي لي، لان هو ماشي يعني ماشي انثى يعني ذكر، ان شاء الله ما يعاودش يولي لي. وهذه هي parce que داه الزوج تاعي عيرو كلش، والحمد لله كان عندي 9 سنوات هو فيا، والحمد لله بفضل الله بريت. كاين اللي كانوا معايا، كاين اللي نحاولهم يعني الزدر تاعهم كل وحده وين يعني وين جاها. انا جاني من الداخل، يعني من الداخل ما بين الرحم وبطني، ونحاولي كانت كرشي كبيرة اللي تشوفني تقول لي راكي enceinte، وانا ماني enceinte ما والو. المهم جازت عليا période والله يا خياتي هكي راني نحكي لكم يعني راني نبكي، ما حبيتش نجيب لكم يعني طاقة سلبية. كاين يقولوا لي علاش ما كنتيش ديري فيديوهات وتقولي لنا، والله ما كنت نقدر يا خياتي نرفد التليفون ولا ندير فيديوهات ولا نهضر، ما كان عندي الاكتئاب وزيد المرض وزيد الهم والمشاكل، يعني جاوني حاجات كامل على مرة. كيما كنتو تشوفوا لهنايا رابط الكوزينة، هنا بعد ما درت العملية بيامات هكذا، بيامات كنت مازال ما بغيتش. هنا كان عندي شهر ملي درت العملية، شوفوا واش صرالي، يعني طاحت عليا الكوزينة يعني الارض وتوالات رابط خياتي رابط، يعني تقول ضربت زنزله، لان كانت الارض رايبه وانا ما على بالناش، وجو تخسفت بينا الارض فهمتوا، جو رابط نص. ومن بعد كانوا لازم obligé السيد هذاك من الحانوت من تحت كان لازم obligé يزيد يكمل يريبها يطيحها. ويعاود يدير dalle ويعاود يعني كيما راكم تشوفوا عاود كسر كامل الحيط، لخاطرش كانت رايبه ومزيانه ما طحناش انا ودراري لعندو للحانوت، لخاطرش ربي استرنا، ربي ما حبش الخسارة. والتواليت حاشاكم، واحد الوقت كي كان يدخل وليدي كان يقول لي ماما نحني حاس عفسه تزود بيا من تحت، كانت تريب غير بالعقل غير بالعقل، يعني ربي استرنا. لو كان كنا يعني كان كنا في الكوزينة انا وولادي وكنا لو كان يرابت علينا، يعني جا السيد في الليل قالنا اخرجوا دوكا لخاطرش راهو طاح النص تاع وين، parce que شتو وين راني دايرة هنا البوطا السلة لتما. واحد الوقت كنت دايرة يعني بتيه كنت حاطتها لتما، تما تحت البتيه رابت كامل، رابت كامل هذيك ال côté، وانا ما كنتش على بالي. وكان في ال côté جهة البالكون وجهه البيفي تاني من تحت رايبه، وانا ما شفتهاش، كانت يعني رايبه من تحت، يعني طاح عليه ال plafond السيد، وكان obligé علينا نخرجوا. والحمد لله السيد هذا يعني مول الحانوت اللي تحتنا هو اللي خدم لنا هاد الكوزينة، هو اللي خدم لنا ال potager، وما خدمها لناش غير لينا، لخاطرش خدم لنا لينا وخدم للجار اللي قدامي والجاره اللي en face. كما كنتو تشوفوا عاود لي potager، عاود لي الارض، الحمد لله يا ربي. يعني فرحانة بزاف لي ولا عندي potager ولات عندي كوزينه شابه، والله الحمد لله يا ربي. وشي اللي جاز عليا كامل يعني الحمد لله يا ربي، الحمد لله. واحد يحمد الله ويشكره على كل حاجة، والحاجة اللي تصرنا كامل يعني تصالحنا، سواء يعني حنا نقولوا من داك الشر هي خير لينا. انا déjà من الاول كنت متمنيه يكون عندي potager، ما قدرتش نديرو، الله غالب. كنت عارفه واحد يكون شهار وكراي ما يقدر يدير والو، يعني غير لا كانت الزوجة تاعو تخدم، وانا كنت مريضه يعني قناتي سمحت فيها ما قدرت ندير والو، ما عنديش يعني منين نسترزق، وما كانش يعني ما عندي حتى مدخول اخر من غير المدخول تاع الزوج تاعي تاع la journée، يعني يخدم هو شهر، يعني نص نكرو به ونص عايشين به، والحمد لله على كل حال، يعني عايشين ناقص ناقص الحال. والله غير على دعيت ربي قلت الحمد لله يا ربي اللي جات هاد السبه وما صارنا والو وما لقيناش وين نقعدوا يا خياتي، والله غير كنت هامله يعني خليها على ربي، ما لقيناش وين نقعدوا، ما كاش اللي يرفدنا، يعني كامل اللي تقولي لها نجي نقعد عندك ونجيب لك داري تقول لك ما تجيش، يعني ما توسخيليش داري، ما تجيش تقعدي عندي، ياكو تعرفوا ما كاش ما كاش واحد يعني ولينا في واحد الوقت ما كاش اللي يرفدك، يعني ما كان لا فاميليا لا خالاتك لا فاميلتك لا حتى واحد. والحمد لله لي يعني رحنا انا وزوج ديالي، كنا كل نهار وين نروحو نقعدو، parce que ما كانش عندنا وين نقعدو، كنا نروحو من ومن واحد ما حب يرفدنا. ومن بعد مع الاخر كامل كي خدم لنا سيد توالات وكان مازال ما كملش الكوزينة، قال لي زوج تاعي نقعدو في الدار كيما كان الحال. كانت عندي واحد حرحيره parce que ما كاش وين نقعد، يعني قعدت في الدار توالت حاشاكم كنت ندخلها يعني نتوليزي انا وداري غير بالعقل، يعني باش ما parce que كانت مازال ما نشفتش. وهذه هي حبوباتي علاش كنت غايبة، ونشكر اي وحده دارت لي abonner واي وحده سقسات عليا، ونشكر اي وحده تفاعلت معايا في القناة ديالي. نقول لكم ربي يحفظكم ان شاء الله، ربي يخلي لكم العزاز عليكم وعلى قلبكم، وانتم خياتي. وانا ديما كون ما نحكي لكمش ليكم، ما عنديش لي ما نحكي، ما عنديش عائلة، ما عندي لا فاميليا، ما عندي لا خالات، ما عندي لا عمات، ما عندي حتى واحد، عندي ربي وانتم نحكي لكم، ما كاش لي ما نحكي، يعني ما كاش لي مع ما نهدر. انا كنت نسخن في القدرة تاع الماء باش ندوش، لخاطرش كنت خملت وسيقت الكوزينة، و finalement تعرفوا طاح لي الكاس، تعرفوا جرحت كامل يديا، دوك تشوفوا في الفيديو طاح لي يعني الماء اللي كانوا في هذيك الباطات طاح نصهم تكسر، الحمد لله ما صار والو. وهنا كنت كامل غسلت الماعن، رجعت كامل دوزان، خملت من تحت، درت كيما كنتو تشوفوا السلة هذيك، درت فيها طناجر كوكوطات كيما كنتو تشوفوا، قلت لكم جرحت يدي، هذاك sachet الزرق معمر بالسجاج، نص تاع الماعن تكسروا لي، طاحوا لي من يدي ولا غير وحده وحده، ما باليش كيفاش، معليش انا قلت جات في الماعن ما تجيش فينا حنايا الحمد لله. وخملت كيما قلت لكم، رجعت كامل الدوزان. الكوشة لقيتها ملغمه بالقرلو، تعرفوا parce que كيما هاج علينا القرلو، لخاطرش باطمه هذه فيها كاع القرلو كاع لهنا عندهم. راني مع الدواء ومع الاخر. قولوا لي كيفاش جاتكم الكوزينة، ان شاء الله تكون عجبتكم. انا عجبتني بزاف، عجبتني انا dalle de sol، يعني نحب حاجة ضويه، نحب حاجة هكذا باهيه، يعني دير لي طاقة ايجابية، لخاطر جوز période بزاف صعيبة، صعيبة بزاف، يعني ما. لحد الان مازالني نتوجع من العملية، مازال ما بريتش مليح، مازال عندي سما contrôle ات ونفوت، وزيد تشوفني طبيبه يعني تسويفيني مليح باش تشوف est-ce que يولي لي المرض ولا لا. لا وراني نفوت. حبوباتي ادعوا لي ربي يخليني وليداتي ويطول لي في عمري وعمركم نتوما تانيك في طاعة الله. هنا كيما كنت تشوفوني غير نحل ونعاود في القطع نشوف، parce que كنت عافاك فرحانة بزاف. والله يا خياتي غير شنو نقول لكم، سبحان الله كي تتغير حاجة هكا صغيرة يعني في دارك، ولا même كي تكون حتى تكوني كاريه، تكوني هكا تشبحي ولا تزيد حاجة يعني تزيد فيك النص، يعني تفرحي. والله يا خياتي هنا درت القهوة والسكر والزيت لتما parce que ما لقيتش وين نحطهم. كما تعرفوا عندي وليدي هذاك صغير يخرب بزاف، بنتي كيف كيف. هنا درنا هاد الحيط الماصو باش على جال ولادي ما يقعدوش يخرجوا، ما تدخليش كاش طوبة ولا خاطرش يخرجوا الطوبات في السحين نخاف تدخلي للدار. هذه هي parce que يخرجوا من واحد القادوس لتحت هكذاك غلقوا صح ولا غير نخاف. وشوفوا كيفاش خرج ال potager، خرج بزاف شباب، راني فرحانة به. وخدمت لهم الكوشة باش نولي نطيب لوليداتي وندير لهم. ان شاء الله نشارك معكم فيديوهات وطبخ ونشارك معكم كلش. وهنا كما قلت لكم درت من تحت هاد الباسينه تاع الماعن والسلة وهادو كلش، القدود كل حاجة، كسكاس كلش، البياده درتهم تما. وشوفوا خدم لي هذيك الدرجة باش يعني كي نمسح ولا نواسي ما يخرج ليش الماء. وقال لي راه الزوج ديالي اختار يعني كي يكونوا عندنا دراهم، قال لي ندير لك تما les étages تقدري ديري فيهم تاني، ديري فيهم هكا دوزان ولا ماعن ولا. واني فرحانة بهاد ال potager والله يا خياتي اني فرحانة بزاف. سوفريت بالكم، سوفريت في هاد الدار بزاف، كان يخرج لي حاشاكم من تحت les égouts ويسيل عليا الماء، ما كانتش عندي العين شحال وانا بلا عين، توالت كيف كيف العين هذيك مكسرة. اللي يعرفوني في القناة ديالي راهم شافوا الدار كيفاش كانت، كوزينه كيفاش كانت، يعني كانت كامل الحالة ما مهناش. المهم حبوباتي نتمنى ان شاء الله تكملوا la vidéo ونخليكم على خير، وما تنساوش ديروا لي like، واللي يشوف القناة ديالي اول مرة يتفاعل معايا، وان شاء الله استنوني ان شاء الله في فيديو الجاي. نحبكم بزاف وربي يحفظكم ليا ويحفظكم العزاز على قلبكم، وان شاء الله ما تشوفوا شر. ان شاء الله الجميع واحد يعني يدخل القناة ديالي ودار لي like و abonner و partage، ان شاء الله ربي يحقق لكم كامل الحاجة اللي راكم متمنينها وراكم تحوسوا عليها. وانا ولا راني فرحانة بزاف كي ولات عندي كوزينه كيما الناس، يعني كنت متمنيه كوزينه هكذا خاطرش كنت بزاف نسفري، والحمد لله. ما نستناوني في فيديو الجاي.